السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم معنا في هذه la vidéo جديدة على قناتكم قناة مالك جرماني. اليوم راح نحكي على الطليان تاع الجزائر اللي هي البليده، يعني ولاية البليده. ولاية البليده ولات هي الطليان تاع الجزائر، يعني الاتحاد الاوروبي تخلى على ايطاليا والجزائر malheureusement، يعني ماشي الشعب على بالي mais يعني تخلاو عليها، يعني البليده شغل صرالها كيما صرا الطليان في l'Europe. ما رانيش حنحكي على اللي جاب بلاطو بيض وصور وتصور معاه، راني راح نحكي اللي بلاطو بيض وما جابوش. راك على بالك شغل المشكل ما راهوش في اللي دار الخير وصوروا، هذاك حكايته حكاية، هذاك يعني مانيش حندخل في التفاصيل ديالو. انا هذا الشيء مانيش حنحكي عليه parce que علاش هاد الناس يعني الطبايع هذه والفنا بهم من وقت فرنسا، كاينين هاد الناس ومن وقت فرنسا يعني كاين هاد الحركة هادوما اللي شغل ما يديرش الخير غير باش كيما نقولوا حنا باش يتصور. المشكل وراه يا خاوتي، وراهم ناس الخير تاع الصح، وراهم الناس اللي يديروا الخير بلا ما يتصوروا. يا خويا دير الخير وتصور ولا لا تصورت، وراهم الناس اللي تدير الخير غلقوها عليهم مساكن. ودرت لكم انا كنت اول يوتيوبر، بالك اول يوتيوبر في الجزائر اللي دار لكم فيديو قايكم الحجر الصحي خاوتي راح يكونوا عنده بزاف حوايج négatifs للناس زواوله. اللي ما شافش la vidéo ديالي هاي لك la vidéo، اول فيديو درتها parce que حسيت باللي الحجر الصحي هذايا اللي راه ندار في الجزائر راح يصرى بزاف مشاكل للناس زواوله. donc خاوتي مانيش حنقول لكم هاوليك numéro CCP versiو فيه دراهم ولا روحوا الجمعية، ولا انت يا انسان مواطن عاون مواطن تعرفه، عندك وليد حومتك في بليده، عندك صاحبك في بليده، عندك كيفاش تقدر تعاون انسان عاونه. هذه هي. دوك ما نبقاوش حنا نستناو كيما نقولوا حنا جمعيات خيرية ولا كيما نقولوا حوايج اللي لازم لهم اجراءات باش تعاون انسان. باش تعاون انسان تقدر انت تعاونوا ولاد حومه في بعضاكم تتعاونوا. et surtout اليوم راح نحكي على ولاد بليده في بعضاكم. ولاد بليده في بعضاكم على بالي بلي شفتوا الفيديو تاع الدولة يبكي، على بالي بلي شفتوا بزاف les vidéos بليده، mais بصح خاوتي كاين دوك اي ولاية في الجزائر عايش فيها اغنياء وعايش فيها فقراء، وحنايا في الجزائر الحمد لله ما عندناش كيما نقولوا حنا ولاية عندها دراهم بزاف وولاية ما عندهاش. في اي ولاية تلقى المرفه وتلقى كيما نقولوا حنايا انسان فقير. انا مانيش حندخل في قلوب الناس وما رانيش راح نتحكم في الناس وما رانيش راح يعني نسال الناس في رزقهم، كل واحد عنده مالو ربي يزيد له. وشنو يا الناس يا بليده، يا الناس اللي عندك شوية نقولوا لاباس بك شوية، عاون ولاد حومتك، عاون ولاد بلادك، ديروا des actions. ماشي لازم كيما نقولوا حنايا حاجة كبيرة ولا راك راح تعطي لهم الملاير، capable كيما نقولوا حنايا دير خير صغير ولا تخسر كاع واش عندك دراهم ليك حاطهم à côté هذا الوقت، capable غير تخلص الازمة هذه ربي يفتح عليك وتعاود ت récupérer ما اكثر وما اكثر. donc خاوتي انا ما لقيتش حل واحد اخر نقوله لكم. donc نتوما ولاد بليده، انا نوجه رسالتي لولاد بليده اللي كيما نقولوا حنا اللي قايسينها شوية، كل واحد يسي يعاون بالشي اللي يقدر عليه. نتوما ادرى بناسكم، نتوما تعرفوا ولاد حومتكم. donc واحد اللي يسكن في بليده نتايا في حومتك على بالك شكون الفقير وعلى بالك شكون اللي عنده وعلى بالك شكون اللي ما عندوش. parce que خاوتي الا خليناها هكذايا بزاف ناس راح تصرى لهم يعني ازمة كبيرة اقسم بالله. انا شفت واحد les vidéos ناس ما عندهاش واش تاكل، السيد قال لك داير لوليدو les couches دايرها ملو ب tricot. donc خلاص اما الناس وصل لها الموس للعظم. وراح نحكي في la vidéo هذه تاع اليوم على واحد العباد راهم يجيو ي commentiو لنا تحت les commentaires. اقسم بالله يا خاوتي انت راك في الالمان واش دخلك في الجزائر، انت راك شريكي. انا كي نحب ندير les vidéos، كي نحب ندير les vidéos باش نجيب les vues، دوك نخرج للطريق نقصر مع مدامات في الطريق وندير فيديو ويجيب les vues، يجيب des millions de vues. حنا كي رانا نديرو في les vidéos هادو باش نعاونوا هاد الناس. حنا كي شفنا صحافة العار ديالكم ساكته، شفنا حنايا قنوات الزيغو ما يهضروش بزاف على هاد الناس الفقراء اللي ما عندهمش واش ياكلوا، يحكوا غير على النصائح وال positif. حنا خرجنا نهضروا. انا كي نلقى طبيب في الجزائر يدير مؤتمر ويفهم الناس ونلقى les affiches publicitaires partout في الجزائر، انا ما نخرجش نقول لك غسل يديك ودير ودير. حنايا les messages ديالنا نتايا اللي راك ت commenter هاد les commentaires شفتهم ي commentiو عند كاع les youtubeurs تاع الغربة. هاد المغترب شغل ولا لهم شغل اسرائيلي، شغل واحد من تل ابيب او داير فيديو ويحكي لك على الجزائر. دوك السيد هذايا راه داير فيديو او يحكي لك على الحجر الصحي او ينصح في الناس. الا انت يا انسان فاهم وتعرف، كاين ناس ما يعرفش خويا، يفتح اليوتيوب يفهم بزاف صوالح، يفهم باللي المرض هذايا ما ينتقلش ب l'aspiration، يفهم باللي هذا المرض لو كان تغسل يديك دائما وكذا ي éviter شوية صوالح. donc خويا ما تحكمش نتايا على الناس كاع كيف كيف، ما ديرش الجزائر كاع كيف كيف. حنا رانا نمدو في نصائح. انا نقدر ندير اي فيديو نحب، فهمتني؟ انا خيرت هذا الموضوع باش نفيد الناس. donc انا خاوتي tant que youtubeur، بزاف عباد راهم ياتاكيونا، شتهم ياتاكيو كاع اللي عايش في اسبانيا، اللي عايش في الطليان. تروح تقرا les commentaires، يقول لك انت راك عايش في الطليان ريح في الطليان، انت راك عايش في اسبانيا ريح في اسبانيا، انت راك عايش في الالمان ريح في الالمان. وهذا الشيء شفتو غير عندنا حنا في الجزائر، عندنا غير حنايا في الجزائر، ما يبنيو ما يخليو الناس تنصح، ما ينصحوا ما يخليو الناس تنصح. donc خاوتي الله يستركم، هاد صحاب les commentaires négatifs، نعطيك واحد les chaînes روح commenter فيهم. كاين قناة تاع الشيخ نانو، عديانو، هذوك الصوالح، روح خويا commenter، سبهم، دير واش تحب، ما كاش اللي يهضر معاك. حنا هنايا ما تفشلوناش، ما تخلينيش انا نندم اللي نروح نجيب باش نمد معلومه. كاين حوايج انا نسمعهم هنا في الالمان ننقلهم لك انا direct، تسمى انت tant que دير المعلومة كيما راهم يدوها لنا الناس في الالمان. هذه هي خاوتي. donc خاوتي اليوم ما نخرجوش على الموضوع وما نخلوش هاد الناس كيما نقولوا حنايا يدخلونا في حكايات مانيش حاب نحكي عليهم. الله يستركم وليدات بليده اللي راكم كيما نقولوا تقدروا تعاونوا الناس، ما تبخلش على خاوتك، ما تبخلش على خاوتك، essaie دير ال maximum ديالك يا لو كان كيما نقولوا بحاجة قليله. وإلا قدرتوا كيفاش واحد اللي يقدر كيفاش يدخل حوايج لبليده كيما نقولوا حنا مواد غذائيه، les couches تاع دراري صغار، هاد الصوالح essayez خاوتي دخلوهم لبليده. essayez كيما نقولوا حنايا ديروا بطريقة قانونية تانك، essayez كيفاش demandez باش تقدروا تدخلوا لهم ماكله باش تقدروا، parce que سمعت بلي راهم غالقينها وما مشي يخلوا الناس تدخل. essayez ديروا ال possible ديالكم باش تعاونوا هاد الناس، راهم جزيريه كيفنا كيفهم. وعلى بالي باللي الشعب الجزائري كاع يحب يعاون، اللي قدر قدر واللي ما قدرش تانك الله غالب، ادعيوا لهم. وهذا ما كان، تهلاو في روحكم بزاف بزاف خاوتي. la vidéo لحقت الاخر ديالها، un petit message حبيت نوصلو. وكيما قلت لكم صحاب les commentaires négatifs، ما تسييش تفشل الغاشي، الناس راهي تحب تعاون الناس. parce que حنايا نفهمك حاجه، حنا نهار نحبسو كي نتايا تحب تفشلني انا نحبس، ما نحكيش غير على هاد المواضيع. باش دير في بالك مليح بلي انا اليوتيوب باش نحبسو مانيش حنحبسو. donc نتايا واش راك راح دير؟ راك راح تنحي لي هذاك ال moral اللي انا راني مدايرو باش نحكي مع الناس في مواضيع مفيده، راح تخليني نحبس هذا الشيء ونولي نحكي على حوايج وحدين اخرين اللي كيما نقولوا ما يخليوش واحد كيما انت يجي يهضر معايا. و surtout صحاب les commentaires français، عم بات لك انت كي تمد ال commentaire تاعك بالفرونسي معناتها مديت معلومة الناس ما تعرفهاش، معناتها انت انسان مثقف. كاين بزاف عباد le plaisir تاعو كي commenter لي en français، زعما moi personnellement je pense monsieur دالوكا. يا ولدي روح ل Charles de Gaulle احكي له الهضرة هذه، ما تحكيها ليش المالك جرماني. هنا ماشي Charles de Gaulle خويا. لي زدي commenter هاد les commentaires راني غير نبلوكي في الغاشي هادو، parce que ما يحبوش الخير للناس ويحبوا يفشلوا الغاشي. انا باش تفشلني ما تفشلنيش، بصح راك راح تضر عباد وحدين اخرين. خلوا les youtubeurs اللي يديروا نصائح للناس خليهم ينصحوا، ما كاش حاجة واسمها يوتيوب يدير لك واش راك حاب نتايا. خلينا نبقاو في هاد les sujets الملاح خير من ما نولوا نتبعوا واحد les youtubeurs راك شفتوهم واش راهم يديروا les youtubeurs في الجياحه في الطريق وكذا، حنا ماناش حابين هاد الشيء. donc خويا الا ما عجبكش الفيديو ما تتفرجوش. تهلاو في روحكم بزاف بزاف خاوتي، تحية لناس بليده، ربي معاكم خاوتي، راكم في القلب. اي واحد يحب ينشر فيديو من بليده، يحب يبعث فيديو نحطوه في اليوتيوب ديالي ماشي مشكل كاع يتيك، او عندكم الانستغرام ديالي ابعثوا لي les vidéos ديالكم نحطهم لكم في la chaîne، بالك نتوما تقدروا توصلوا message اللي انا ما نقدرش نوصلو، ولا message اللي كيما نقولوا نتوما تقيسوا به الناس اكثر مني انايا. سيد ندير اللي عليا خاوتي، تهلاو في روحكم بزاف بزاف، السلام عليكم. خوتي اقسم بالله عاودنا اللقطة تاع والله راهم يجوني ناس والله ما عندهم دراهم، كيف عارفهم شكل الناس ما عندهمش، والله ما عندهم. معليش ما قدروا لها، احنا قادرين لها، احنا رجال يا خوتي، عطيونا احنا متطوعين والله غنقدروا لها، والله شوف باش حسبنا الله ونعم الوكيل. راجل يبكي، راجل معليش، حنا نبكوا على البلاد تاعنا، معليش حنا ما نستعفوهم، معليش في سبيل الله. باش راجل يجي لك للدار يبكي يقول لك ما عنديش في 2020 واعرة، ولا غير واعرة خوتي. قال لي عندكم دراهم راكم تشوفوا يا خوتي، عاودوا حساباتكم مع ربي، عاودوا حساباتكم مع ربي. تاع البليده الله يهديكم ان شاء الله. كاين شوف كاين طرقات المير سقمها خاطر رانا خارجين كاع، رانا نخرجوا ورانا كاع مقنوطين، سيبنا نهار الجمعة برا كاع في بليده مع البليس سقمها وجيب الناس راهي مضراره، الناس ما عندهاش. راك كنا قعدوا بالدار، رانا قعدنا بالدار، انا راني ضارب 8 ايام في الدار. وكلنا ها هو الناس كاين زواوله، ها هم زواوله، ها واحد زواولي وكلونا خويا. الله يحفظك يا المير، اخسر فينا والوالي اخسر فينا. خلي الناس تدخل الماكلة، ما قلناش الناس ما صارتش. اسمع، لا كنتم مسلمين وعندكم قلب وعندكم ضمير وتخافوا ربي، تحسوا بالناس اللي راهي. كي تشوفوا خارج يجري مور كاميو تاع سميد، لا غالب، ما عندوش، منهم يما ومنهم بابا، لا غالب. انا راني مضحي بروحي خويا، مادام راني برا راني مضحي بروحي، على بالك.